واحد السلام عليكم أعزائي التلاميذ، عزيزتي التلميذات. دعم مشترك علمي خيار فرنسي. في هذا التسجيل باذن الله غادي نشوف معكم اكزامبل ديال الفرد الاول الدوره الاولى. كنت ديجا شفت معكم بزاف ديال لي زيكزامبل، ولكن طلبوني التلاميذ باش نحط دي زيكزامبل وحدين اخرى باش هكا تاوغمونطا لهم لا شونس، باش يكون واحد من بين هاد لي زيكزامبل اللي حطيت لكم ديجا ويتحط لكم فرد علاش لا ان شاء الله، وتجيبوا 20 على 20 في الاس في دي. بالنسبه لهاد التسجيل باذن الله غادي نخدم معكم بروميير بارتي ديال لا ريستيتيوشن دي كونيسونس. هاد البروميير بارتي اي فرد كيف ما كتعرفوا بروميير بارتي فيها لا ريستيتيوشن دي كونيسونس، سرداد المعارف، يعني عندها علاقه بالمعارف، وكتكون على 5 نقاط. 5 نقاط ماشي سهله في العلوم، الا جبتي 5 نقاط راه انت يعني بارفي، وغتبقى 15 نقطه راه التمارين كيتخدموا ساهلين، ماشي شي حاجه اللي صعيبه. ديجا خدمت معكم تمارين. بالنسبه لهاد لابارتي كيف ما قلت عليها 5 نقاط، بزاف ديال التلاميذ كيضيعوا هاد 5 نقاط، انا ما بغيتكمش تضيعوا هاد 5 ديال النقاط. غنبداو على بركه الله. هاد لابارتي هادي فيها دو ديال l'exercice 1. Recopiez sur votre feuille de réponse le chiffre correspondant à chaque suggestion, puis écrivez devant lui vrai ou bien faux. هنايا هاد لي سوجيستيون غتكتبوهم في الدفتر في ورقه الاجابه، وكل كل بروبوزيسيون غتكتبوا قدامه واش فغي او بيان فو، فغي واش صحيح ولا خطا. غنبداو بروبوزيسيون الاول. لا biocénose est l'ensemble des conditions physico-chimiques dans le milieu. هنا عطيني قال لك لا بيوسينوز هو العشر الاحيائيه بالعربيه، هو مجموع ظروف الكيميائيه والفيزيائيه في وسط معين. وانا ديجا شفت معكم التعريف ديال لا بيوسينوز. بالنسبه لا بيوسينوز هو لا كوميونيتي او بيان لونسومبل دي زيترو فيفون تال كو دي فيجيتو او بيان دي زانيمو، يعني هو مجموع الكائنات الحيه سواء كانت نباتات ام حيوانات. يعني هنايا ما قالوش لي هذا التعريف، قالوا لي العكس ديالو، قالوا لي هنا عطاوني التعريف ديال لو بيوتوب ماشي التعريف ديال لا بيوسينوز. يعني هاد بروبوزيسيون الاول اوتوماتيكمون راه فو. نمشيو للدوزيام بروبوزيسيون. les critères utilisés pour classer les plantes en strates sont la hauteur et la nature de l'appareil végétatif. قالوا لي المعايير المستعمله باش اننا نقدروا نصنفوا لي بلونت المجموعه من الطبقات. كاين لا هوتور يعني العلو، وحتى طبيعه الجهاز النباتي. نذكركم بهذه الفقره هذه كنا شفناها سكون ابل لا ستراتيفيكاسيون فيرتيكال دي فيجيتو، باش اننا نقدروا نقسموا لي فيجيتو النباتات لمجموعه من الطبقات. كنا قسمناهم ديجا ل5 ديال الطبقات، الطبقه الاولى، الطبقه الثانيه، الثالثه، الرابعه، كل طبقه عندنا سميتها. هنايا علاش اعتمدنا باش اننا نقدروا نقسموها طبقات؟ اعتمدنا بيان سور على لا هوتور، ميزور دو لا هوتور، كنعتمدوا فقط على العلو، ما كنعتمدوش على لا ناتور د لاباري فيجيتاتيف. يعني اوتوماتيكمون هاد البروبوزيسيون راه فو، يعني 2 راه فو. 3. لو بيوتوب اي لونسومبل دي زيترو فيفون. لو بيوتوب قال لي هنايا المحيا، هو لو بيوتوب هو مجموع الكائنات الحيه. الوغ كو التعريف اللي كنت عطيتكم لو بيوتوب هنايا et le milieu de vie d'un ensemble des êtres vivants, sont l'environnement physico-chimique, le sol, l'eau, la température. قلنا لو بيوتوب المحيا هو وسط عيش الكائنات الحيه. ملي كنقول وسط عيش الكائنات الحيه في مجموعه من لي بارامتر تال كو عندي لو سول، التربه، الماء، لاغ، الهواء، لو وانسي دو سويت. هادشي كله كيكون ليا ما يسمى بالمحيا، وسط عيش الكائنات الحيه. هنا ما عطاونيش، قال لي هو مجموع الكائنات الحيه، دونك اوتوماتيكمون هاد البروبوزيسيون فو، يعني 3 فو. ندوزو ل 4. proposition 4. La stratification verticale est une méthode utilisée pour étudier la répartition horizontale de la végétation. هنا قال لك التطبق العمودي. la stratification verticale هو التطبق العمودي.
est une méthode واحد الطريقه utilisée pour étudier يعني كنستعملوها باش نديرو الدراسه ديال لا ريبارتيسيون ديال الانتشار الافقي ديال النباتات. ولا عقلتوا لا ستراتيفيكاسيون فيرتيكال كون فو فويي، ها هي لا ستراتيفيكاسيون فيرتيكال، هذه هي التطبق العمودي. دونك التطبق العمودي ما كنديروش الدراسه ولا انتشار ديال الافقي ديال النباتات، لا كنديرو لا ريبارتيسيون فيرتيكال. هنا باش كنقدروا نقسموهم لي سترات كنديروا لا ريبارتيسيون فيرتيكال دو لا فيجيتاسيون. يعني اوتوماتيكمون هاد البروبوزيسيون اللي قالوا لي 4 راه خطا، يعني قدامو غندير فو حيت عاطيني اوريزونتال ما عاطينيش فيرتيكال. Proposition 5. Les êtres vivants indicatrices d'une région, ils ont des fréquences inférieures à 60%. غنشوفوا دونك ديجا خدمت معكم بحال هاد التمرين هذا. هانتوما قالك inférieur à 60%. نمشيو للاف. الا كانت inférieur من 60% راه ما كتسماش انديكاتريس. اللي كيتسماو انديكاتريس هما اللي الاف ديالهم محصوره ما بين 60 و 80. داكوغ، يعني عندهم لاندي دو فريكونس est égal à 4، ou bien اللي محصورين ما بين 80 و 100 اللي عندهم لاندي دو فريكونس est égal à 5. لي زيسبيس انديكاتريس نعاود هما اللي عندهم لانديس دو فريكونس كيساوي 4 ولا 5، يعني محصورين سواء ما بين 60، يعني نقولوا محصورين ما بين 60 و 100، ما بين 60 و 100. داكوغ، هادو هما لي اسبيس انديكاتريس. alors que les espèces accompagnantes كتذكر هما اللي عندهم الفريكونس ديالهم elle est égale l'indice de fréquence elle est égal à 3، يعني بالنسبه لا فريكونس كومبريز entre 40 و 60%. هذا كتذكر. دونك هنا اوتوماتيكمون قال لك inférieur à 60%، اوتوماتيكمون هاد بروبوزيسيون فو، دونك نديرو قدامو فو. نمشيو l'exercice 2. Plusieurs observations dans une forêt donnée, elles ont permis de réaliser le document 1, les lettres A et B et C et D, représentant les différentes strates de végétation de cette forêt. Donc هنايا قالوا لي ان واحد لوبسيرفاسيون بليزيور اوبسيرفاسيون مجموعه من الملاحظات داخل واحد الغابه، عطاتنا لا رياليزاسيون ديال هاد الدوكيمون هذا. وعندي دي لاتر هانتوما ا غوند ا غوند بي سي اي دي. عطاوني هنا 4 ديال لي سترات اللي عطاوني. دونك هنايا قال لنا كيف ريبريزون سو دوكيمون، شنو تيمثل لي هاد الدوكيمون. الا تفكرتوا هاد الدوكيمون شنو تيمثل، الا رجعنا راه بحال هاد الدوكيمون اللي شفتو في الدرس. يعني اوتوماتيكمون شنو تيمثل هاد الدوكيمون، لا ستراتيفيكاسيون. ها هي لا ستراتيفيكاسيون فيرتيكال دي فيجيتو، هو التطبق العمودي للنباتات. التطبق العمودي للنباتات. نمشيو دوزيام كيسيون، يعني اسئله اللي هي سهله وبسيطه، خاص غير الملاحظه. دوني لي نون ابروبريي ا سي لاتر. دونك نو ديال ا و بي و سي و دي هادو سو سون دي سترات. وقلنا باش اننا نقسموا هاد سميتوه هاد لي فيجيتو اون دي سترات، المجموعه من الطبقات اعتمدنا على العلو. ديجا شفناهم، انا نشوفهم معكم ديجا شفناهم. بالنسبه الطبقه الاولى اللي كنلقاو فيها الاشجار فقط، الطبقه الاولى كتسمى لا سترات اربوريسونت، الطبقه الشجريه كيلقاو فيها غير الاشجار فقط. الطبقه الثانيه هي الطبقه الشجيره سترات اربستيف. وعفاكم بقاو تكتبوا لي مو اكزاكت، خصوصا لي مو سيانتيفيك، حيت ما يتسالش معكم الاستاذ الا ما كتبتوش اكزاكت. سترات اربستيف كتبها كيف ما هي. الطبقه الشجريه هي الطبقه الثانيه اللي كنلقاو فيها فقط شجيرات. الطبقه الموليه هي الطبقه العشبيه، يعني هنا غوند ا، هنا غوند بي، وهنا غوند سي. الطبقه العشبيه كنلقاو فيها غير الاعشاب، والاعشاب كيف ما كتعرفوا انهم كيكونوا موسميين. الطبقه المواليه هي طبقه الحزازيات والاشنات، سترات ميسينال. سترات ميسينال شنو تلقاو فيها؟ كنلقاو فيها لي موس، داكوغ، كنلقاو فيها لي شامبينيون،
لي كان داكوغ، هادو كاملين داخلين في سترات ميسيونال، طبقة الحجاجيات والأسنان. دونك هادي غروند، نرجعو هنا غروند دي. هنايا ما عطينيش الطبقه الاخرى اللي كاينه سوتيران، طبقه تحت ارضيه اللي كاينه في التحت اللي كيكونوا فيها لي غاسيل، ما عطيناهاش ليا. دونك بما انه ما عطيناش ليا ما غاديش نلقاها. داكو عندي 4 ديال السطخات غادي نكتبهم. دونك هنايا غادي نتوقف وغنكون ساليت معكم، يعني اكزرسيس اللي هو بسيط وسهل بامكانكم تجيبوا فيه 5 نقاط. ونتوقف معكم هنايا، والى تسجيل اخر والى امتحان اخر باذن الله. وحظ موفق للجميع. واللي ما فهمش شي حاجه ولا عنده شي تساؤل، انا دائما راهنا اشاره ديال التلاميذ اللي عنده شي سؤال يحطوا لي في لي كومونتير وانا غادي نجاوبه ان شاء الله. وكنتمنى انكم هاد لا سيمين تكون كامله ان شاء الله يجيكم فروض ساهلين وما تلقاو حتى شي صعوبه، خصوصا في الاس في تي سنين. علاش لا؟ حتى شي حاجه ما مستحيله بالخدمه والاراده، نقدروا نجيبوا 20 على 20.